Hello guys، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم نحن من قناة نحكم بتيت. اما حلقتنا هذا اليوم فراح تكون عن حل مشكلة فشل الاتصال بالانترنت. هو شباب يعانون من هاي المشكلة، انه مثلا من يريد يلعب اونلاين، يسوي اختبار للاتصال يطلع له فشل اتصال بالانترنت او فشل تسجيل الدخول الى PlayStation Network. طبعا هواي حلول لهاي المشكلة وهواي نشر عنها. هاي الطريقة راح اقولها لكم، هن طريقتين، تمام؟ فاسمعوا الطريقتين وكملوا الفيديو للاخير وراح ان شاء الله تستفادوا. فخليكم ويانا بالمقطع، وقبل لا نبدي لا تنسى تدوس like للمقطع وتشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك. خليك ويانا. تمام شباب، الطريقة الاولى انك تفصل النت عندك اللي هو الراوتر، تمام، او يعني شبكة النت يعني الاساسية، تفصلها تماما وتروح تسوي ايقاف تشغيل لل PlayStation 4 وتنتظر 30 ثانية بالضبط، يعني 30 ثانية وتشغل ال PlayStation وال router او شبكة النت، تمام. اول ما تشغل اكيد شيء اكيد يعني هو بعده ما متصل، فتروح يعني تلحق تروح قبل للاعدادات، بعدين الشبكة، بعدين اعداد الاتصال بالانترنت. هنا انت تستخدم مثلا واي فاي او كيبل، مثلا انا استخدم كيبل، تمام. هنا يقول لك كيف ترغب في اعداد، هنا روح مخصص، تمام. بعدين هنا تلقائي لا تحدد، هنا تروح يدوي، تمام. ال DNS الرئيسي راح تكتب مثل هذا ما تشوفه بالشاشة، 208.67.222.222، تمام. DNS الثانوي راح تكتب هذا 208.67.220.220، تمام. وبعدين تروح التالي، تروح تلقائي ولا تستخدم، وهنا تسوي اختبار. شيء اكيد هو النت بعد ما راح يكون يعني بعد ما راح يكون مستعد انه يعطي قوة الشبكة مالته، فانت من راح تسوي اختبار راح يطلع لك الاتصال بالانترنت راح يطلع لك فاشل، تمام. فانت راح تظل كل شوي تسوي اختبار لحد ما يجيك النت على الموبايل وعلى كافة الاجهزة، تمام. راح تشوف انه اي فشل بالاتصال ما عندك اي يعني، وما راح تلاحظ اي فشل بالاتصال ابد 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 يعني، والنت راح يكون عندك سريع مثل ما تشوفون، تمام. فخليكم ويانا تكملة المقطع. تمام شباب، اما الطريقة الثانية، هي هواي شباب يعانون من مشكلة وما لها اي حلول، يعني هواي شباب لو ما يسوون طرق، ما يسوون اشياء ابد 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 ما تنحل عندهم. هذا السبب يرجع على الخط اللي انت ماخذه مالت النت، مثلا اذا كان يعني ماكو اي حل يعني هذا يعني الفشل، لازم تغير الخط مالت النت مالتك تماما. يعني هواي ناس يذبون المشكلة بال PlayStation نفسه، يقولون هو فاشل وهو ماكو بس يطلع لنا فشل اتصال وما نقدر نلعب من وراه. بالعكس ال PlayStation 4 هو احسن جهاز انت تشوفه، ماكو مثله ابد، ويعني حتى العابه هواية وكلش حلو. فهذا المشكلة يا حبيبي، المشكلة يمك وبالخط مالت النت مالتك، بدل الخط مالت النت مالتك وتعال بعدين اشكرني، تمام. وصلنا لنهاية هذه الحلقة، طبعا لا تنسانا بال like وال favorite وال subscribe يا عمري، وايضا انصحك باستخدام موقع G2A. طبعا هذا الموقع ينطيك تشتري منه الالعاب باسعار جدا رخيصة ورائعة، تمام. ولو حاب ايضا تضيفني على انستغرام وتابعني على سناب شات، طبعا تلقاهم كلهم بالوصف. نراكم في اقرب وقت، مع السلامة. Ha baby, s'jena një lately, shku ndi muj së pom, edhe dhe i treti. Senet po ndrojnë të munu më koni njejti. Faj është jami, ama jo bash i kejti. Lejti shoqet që t'thujnë s'jap.